قبل لا نبدي لازم الاشتراك زين. تمام، طبعا اليوم راح اشوفكم بيتي، واول شي اشوفكم سويت هنا. طبعا سويت حركة حلوة انه بوابة nether وحطيت اخضر. طبعا شنو اكو هدية بعد شوية اشوفه. طبعا صوتي مو، انا صوتي بالليل يعني مو بنية. اشوفكم الاثاث جوا. طبعا كلي ازرق، هاي ببغاء احمر وببغاء. انا ما ادري الظلمة ناس. نسيت ما شمعت والله، هاي الانساه دائما. طبعا هاي الانساه دائما انه ما اشمع وما يعني ما هاي. طبعا الاثاث هاي هنا هول للتطوير وغرفة وهاي ومطبخ ومال سمك والببغاوات يسلمون عليكم. طبعا سويت يعني حركة هنا انه اضوية، ما ادري. هاي طبعا الاشياء، طبعا هاي الاشياء خلينا نشوف الهدية من منو. بسم الله. واو والله ما ادري. المهم شكرا، يمكن اوزم هذا واحد. طبعا ها ويانا ترى اعضاء بالسيرفر اوزم، بس اوزم يعني ما يدخل على السيرفر ورا يدخل. انا ورا يدخل بس اعطي click. فجر بيتي تاك. stack. طبعا لو اذا اسكت بالفيديو ما سكتت بالفيديو فعادي. طبعا انا ال spawn ما راح اشوفكم اياه اليوم لانه دا اشتغل عليه. اوه توتم واليترا، توتم واليترا ورأس تنين. طبعا خلف الكواليس راح انه خلف الكواليس هاي. شفني انا اول ما يعني اول ما هذا قلتها يعني بيتي انفجر، منطقتي انفجرت. يلا عادي. فيعني هذا بيتي والبلو ما راح اشوفكم اليوم. مثلا spawn فيديو جاي. طبعا عندي او diamond وهاي بس تنين وتوتم. شكرا اوزم، يمكن اوزم واحد بالسيرفر اسمه اوزم بس ما دا يدخل ورا يعني من اصور ما يدخل، ومن يعني من اصور ما يدخل، من اني بالسيرفر هم ما يدخل. طبعا نحط ورد توتم، نحطها emerald elytra. طبعا ما لو منطيني شو اسمه منطيني صواريخ يعني يدخل ورايا، يعني يسوي اشياء ويسوي محلات ويسوي اي شيء. طبعا هو منطقته بعيدة، منطقته بعيدة فما دا منطقته 1300 كيلو. فشوي نصلح. والله عرفت راح ينفجر من يعني وين الديك؟ نرجع طبعا. فيعني هاي منطقتي وهذا بيتي وهاي الاشياء وهاي ال inventory مالي، يعني كل شي ما مستخدم. فيعني لا تنسوا ال like، مع السلامة.